تفضل تفضل اخي ناظر. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا أخ نوري عبد الرحمن، زوج عزوز رشيدة المتوفاة اليوم في العيادة الخاصة. ركز لي على العيادة الخاصة، هي متواجدة في درارية. دراية. هذه في درارية، هذه جبناها اليوم الصباح لا تولد وجبت لها مزيود، ومن بعد موراها داروا لها opération، ما علموناش. اولهم ما علموش الزوج تاعها، ما علموش، داروا لها opération، ما حبوش يقولوا له واش من opération درناها لها. مع تالي ربع ساعة عيطوا له، قال له ارواح، الزوجة تاعك راهي خاصها الدم. واش يديروا في عيادة كيما هذه ما فيهاش الدم؟ ابسط حاجة ما فيهاش، ابسط حاجة وهي ضروريه، الاسعاف ما فيهاش، سيارة الاسعاف اللي ما تسعف هذه المريضة ما كاش. المدير غايب، المدير تاع هذه la clinique غايب. الطبيبه، ركز لي على الطبيبة اللي اجرت العملية الجراحية لهذه المتوفاه عزوز رشيده. صرا لها نزيف داخلي، ومن بعد عيطت الزوج تاعها نوري عبد الرحمن، قالت بلي يا ودي المراة هذه راح تموت، لازم نحي لها عضو من اعضاء تاعها، يعني وحنا بالدارجة نقولها الوالده، باه المراة هذه تعيش. هو ما هو امي، ما يعرف لا هذه الوالدة واش هي، ما على باله ما الطب هذا وشنو، يعني ما ابسط الاشياء ما على بالوش، ما على بالوش اذا راهو في la clinique تاع privé est-ce que يشاوروا ولا ما يشاوروش. ما نكذبوش، تفزت هذا. شنو كاينه حاجة 20 minutes، 20 minutes بعد الملاقاة بزوجها طاحت في غيبوبة تامه، نزيف داخلي حاد. كي جا هو والاخت تاعي يطلعوا على الزوجة هذه ما حبوش يستقبلوهم. يتساءل الناس يتساءلوا، يقولوا كيف الزوج كان عنده نص ساعة معاها يجي ما يسيبش المراة تاعو، الزوجة تاعو يطل عليها، الزوجة تاعو ما كانش. شكون؟ علاش الزوجة رشيده؟ صح، مع احنا نقولوا بالك فرمليه ما تعرفش. نوري عبد الرحمن ما كاش، صح. اعطوني ال responsable هذه المراة اللي انا دخلتها الصباح على اساس ولدت وشفتها، وراها بنص ساعة الزوجة هذه ما كاش، يعني الزوجة هذه اختفت، يعني الزوجة هذه وين راهي الزوجة هذه؟ انا زوجتي جبتها. هذا يعني وحنا مش نفسروا هذه، يعني تماطل، يعني المراة هذه صار النزيف وكانوا الداخل ما كاش بروفيسور، بشهادة الاطباء، بشهادة اللي راه يقول باللي انا responsable. واسمه responsable الزوج عزوز، صح، responsable ما كاش. l'ambulance اللي تنقذ هذه المريضة اللي تنقذ، معليش درت خطا وزدت درت خطا، صح، بين خطا واحد اخر، يعني باه نسالك انا درت عملية للمراة هذه نقص لها الطفل تاعها، ومن بعد نزيد كي نشوف هذا النزيف الحاد نزيد واش ندير؟ نزيد نحي لها عضو من الاعضاء تاعها، يعني واش حاب يقول بالدرجة تاعنا عندنا tuyau او يسيل الماء، يزيد نحي هذيك الاعضاء يولي عندنا ثلاث تيوات يسيلوا، يعني واش حاب ب tuyau، ثلاث تيوات ما تحبس، مستحيل. يعيط لي انا الاخ عبد الرحمن نوري، قال لك ما عندناش الدم، عندنا الدم ودنا لا خلاص صح. المفروض la clinique بالاسم رايه، اسم رايه، يعني ما تفتح في منطقة كما هذه دراريه، يعني في ولاية d'Alger، في ولاية الجزائر، la clinique رايه، يعني راه وناس يجوا لها، وناس يهربوا بالسبيطارات اللي احنا نقولوا سبيطارات راهم باللي فيهم خدمات، يعني خدمات، لا وهي العكس. هذه راهم بجميع شهادة المواطنين، فبيرتها المواطنين، l'ambulance ما كاش، ادنى الخدمات الصحيه. راحوا جابوه بياسر باش راحوا. ادنى الخدمات هذا ما حصل. احنا مصباح ما يبحثوا فينا. ادنى الخدمات ما كاش. وصلنا للعياده هذه، انا شخصيا هضرت مع الطبيب، انا شخصيا هضرت مع الطبيب، قلت لها هذه عزوز رشيده est-ce que كاينه؟ ما كاش. اذا راهي كاينه عندنا انسان يسموه عزوز رشيده وراهي وضعت مولود كاين وعطيناها لكم حنايا، قولي لي كاين. اذا متوفات قولي لي راهو متوفات هذه السيدة هذه. قالت لي نهضر مع directeur، انا راني نهضر معاك ماشي نهضر مع directeur. هذه السيدة وين راهي؟ قالت لي ربع ساعة، صح، ربع ساعة وجدوا الزوج تاعها، لبسوا الحوايج، دخلوا الزوج تاعو، بصح الزوج ما يعرفش ملامح الزوجه، يعني ماشي ملامح يعني الوجه، يعني ما يعرفش، ما نقول العملية ما يعرفش. انسانه كي تكون تحتضر، يعني مفهوم انسانه كي تكون تحتضر، اول حاجة يعني la tension تهبط لها، لقاها في الزوج والربعه ولقاها مغيبه، عين تفتحها وعين تسكر، يعني الانسان يعتبر من جرى من ذلك من نزيف داخلي حاد. راحوا يسلكوا وضعية زادوا الطينه بله، قالوا لنا جيبوا لنا الدم. جيبوا لنا دم. علاه ما تجيبوش الدم انتم؟ حنايا ما نقدروش نجيبوا الدم، خاصنا الدم. est-ce que انا يسمح لي وضعي نروح بالطوموبيل ماروتي لبني مسوس جيب لهم الدم؟ روح لبني مسوس، رحت لبني مسوس، قالوا لي انت مهبول. بني مسوس قالوا لي انت مهبول. علاه؟ قالوا انهم لا لا، انهم يجوا هما ب l'ambulance تاعهم، بالمرافقه تاعهم، ويجيبوا ال dossier hospitalisé تاعها باللي راهي في حاله خطيره، يعني في حاله حرجه، باه يعطوا لهم الدم، واحدة ولا زوج ولا ثلاثة ولا اربعه. واش تسحق هذه السيده؟ parce que هما ما راهمش دايرين ال dossier تاعهم، يعني متعاقدين، ما همش متعاقدين مع جميع المستشفيات اللي باكي يحصلوا هما يجيبوا الدم ال réserve، يسووا الدم réserve يكون عندهم في الخزينة داخل، parce que المرضى هذول مخلصين ومخلصين دراهم باش يستشفوا في احسن الظروف. عطاونا زوج، كي وصلنا قال لك الدم خلاص، لازم الطبيب يقول لنا الدم صح، الطبيب يقول الدم، يجيبوا الدم هذا. زدنا ودرنا واحده، وين وصل؟ اللي يعني 12 نساكوشه 12 وحده تاع دم، يعني دير الدم منا يروح منا. والانسان كيف ودي يبدل الدم تاعو يسمى هي كانت، يعني ربي يرحمها على كل حال ويوسع عليها، هي كانت ميته. وشنو كانوا يتماطلوا، كانوا يعني يتماطلوا يشدوا فينا، ما قدروش يخرجوا بها باللي قلنا درنا حنايا درنا خطا، يعني درنا خطا، بصح ما كاينش كيفاه، ما كاينش كيفاه، ما عندهم حتى امكانيات وبالشهود وبالدليل. ambulance ما عندهم. وانا راني نطلب من العدالة الجزائرية ومن رئيس الجمهورية السيد تبون ينظرنا في القضية هذه، وزير الصحة ينظرنا في القضية هذه. باه نقول لكم باللي احنا رانا هما بالفاميليه تاعهم قاعدين، رانا في 300 واحد ولا 400، رانا معتصمين في هذه la clinique رايا حتى يسوي لنا الوضعية رئيس الجمهورية او العداله، او يعطونا هذه السيدة جميع حقوقها المتوفاه، ونطلب الطبيب الشرعي لمعاينه هذه المتوفاه في اللحظة هذه اللي نحكي بها. يبعث لنا طبيب chirurgien ويبعث لنا طبيب شرعي يعالج، يشوف لنا هذه المرحومة اسباب الوفاه. وراه يقول باللي هذا سيد مالك هذا la clinique العياده، parce que ما كانش اليوم، معليش نهار complet ما كانش. في اخر لحظة يسكرنا احنا العيادة به هي بالطبه تاعها بالفرامل تاعها. قال لك يا ودي انا راني هنا وجدت كل جميع الوثائق نعطيهم لك، انا ما تعطيهمش لي يا خويا، انا نعطيهم للعدالة. انا نطالب بالعدالة الجزائرية ومن عند السيد رئيس الجمهورية جيب لنا حقنا في اسرع وقت. رانا من ثم بالعيادة مانيش خارجين، يا تدفنونا معاهم يا تعطونا حقنا ولا تعطوا حق المرحوم. هذه راهي عندها السيدة اللي عندها ثلاث اطفال، واحد 8 سنين، واحد 6 سنين، واحد نهار. يا سيدي رئيس الجمهورية اعطينا حقنا، ما نطالبوا والو. عيادة خاصه، عيادة خاصه، ما عنده والو، ما عنده حتى حاجة تاع صحه، ما ندوها الامور الوان الطافين ما عنديش مشكل. داني روح لمدينة المصلحة الحفظ اللمبة ما عندهمش سيدي الرئيس، اللمبة ما عندهمش اللمبه، يعني بتشوفك لما تدخل الجنازة تاعك الميت تاعك ما عندهمش لمبة. ولينا بالتليفونات، والله العظيم، والله العظيم لا بالتليفون تاعي ما ضويت، والله لا بالتليفون تاعي انا درت لهم الضوء، والله والله لا درت لهم الضوء، انا بدخلوا الفريق. نطلب من السيد رئيس تبون. والدم اللي كان يبعثوا فيه الدم. ويوقفوا معنا. الدم انا كانوا يبعثوني بالطوموبيل تاعي، رحت لبني مسوس، رحت لدويره، ويروحوا يسقسوهم كاع اللي يخدموا الدم ثما، يقول لهم هذا بنادم جاي لكم ولا ما جاش. عطاوني glacière وعطاوني ورقة وقالوا لي جيب الدم. اللي لحق لي يضحك عليا، يقولوا لي روح روح تاك في عيادة ولا في كوري، اقسم بالله غير ضحكوا عليا. تاع بني مسوس قالوا لي روح مش تجي كاع، قالوا لي انت مهبول والله العظيم. قالوا لي قبضوك البوليس يقول لك ما دير الارهاب، هذا الدم هذا واش راك دير؟ ورانا جميع الوثائق وجميع المستشفيات يشاهدوا باللي رحنا ليهم، ورحنا ليهم باه نطلبوا منهم الدم، نطلبوا الدم بدون وثائق، وما بعثونا بدون وثائق. la glacière. la glacière بال sachet. كلهم ما حبوش يعطوا لهم شي ديال الدويره. بياسين وراحوا. وقلت لهم الطبيب تاع الدويره يجي جيبوها ما عيطونا قالنا باللي المرأة توفي. انا رحت السبيطار تاع الدويره وعندهم الدواء هذا اللي يسحقوا هي. كي هدرت معاهم قالوا لي لازم تجي عندنا باش حنا نتكفلوا بها. عيطت للطبيبه هدرت معاها، قلت لها مش عم يقولوا لازم ترفدوها بال ambulance تدوها للسبيطار تاع الدويره. الطبيبة ما حبتش تحمل المسؤولية، قالت لي انا ما نقدرش نخرجها من هنا، قالت لي لازم تجي، ما نقدرش نخرجها، ما حبتش تحمل المسؤولية. alors ما تحملت المسؤولية، ما جابوا الدم ما طلقوها ما ودوها للسبيطار. Alors هما هادو كانوا شغل الاسباب، هادو هما اللي ادوا شغل التماطل تاعهم. ونقص الامكانيات هما اللي ادوا الوفاة. على كل حال الحق لله، بصح كاين بزاف استهزاء ونقص الامكانيات هما اللي ادوا باش صرا لها. ونحاول الوالدين بلا ما يشاوروا. هذا واش نقول لك، انا هذا كاع واش رانا نهضروا باش واحد اخرين امراض اللي يجوا لهنا la clinique انا ما صرلهمش نفس المصير كيما صرا لنا. ديروا حسابكم بلي هذه la clinique abattoir وما عندها حتى حاجه، هكذا ما ترموش دراهمكم باطل، تجوا لهنا باش ترموا دراهمكم. انا.